السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. آيس كريم بيتي بمكونات كلها مفيدة ومغذية. هنعمل أطعم كتير وهقول لكم كل التفاصيل والبيس اللي نطلع منه كل الأطعم الحلوة اللي قدامنا دي. هنعمله بطريقة بسيطة وسهلة وما ياخدش مننا دقايق إن شاء الله. أول حاجة هنبدأ بيها اللبن. هاخد كيلو من اللبن، تقدروا تضعفوا المقادير أو تنصصوها. كيلو اللبن بياخد نص ربع معلقة صغيرة من البيكربونات. انا دلوقتي حطيت فانيليا، دي رشة صغيرة من الفانيليا، وحطيت ربع كوباية من السكر، وهحط ربع معلقة صغيرة معيارية من البيكربونات. ناخد بالنا من البيكربونات ما نزودهاش اكتر من كده. انا ضعفت المقدار وحطيت 2 كيلو من اللبن، حطيت عليهم بقى ايه نص كوباية من السكر، ونص كوباية نص معلقة من الايه البيكربونات. زي ما انتوا شايفين برفعه على النار، بيبتدي بقى ان هو ايه يفور كده. لازم ايديا عليه، ايديا فيه، وابقى واخده بالي منه لانه بيفور بسبب البيكربونات دي. كل ما يجي يفور كده اروح مهديه النار وارجع اعلي تاني على واقلب باستمرار. هنا للاسف النور قطع ومعرفتش اكمل لكم بقيه المراحل اللي هيمر بيها اللبن لحد ما يتكثف ويوصل للقوام الكريمي اللي هوريه لكم دلوقتي. المهم في الموضوع، شايفين القوام اللي وصل له اللبن؟ هو ده القوام اللي انا عايزاه علشان اعمل منه اساس الايس كريم بتاعي. اهم حاجه في الموضوع اننا الحله اللي تاخد 6 لتر لبن نحط فيها 2 لتر بس، مش اكتر من كده، يعني تلت كميه اللبن اللي بتاخدها الحله. تمام كده. انا دلوقتي هعمل برضو مقادير كبيره من الكريم شانتيه. انا معايا ربع كيلو من الكريم شانتيه، ما استعملتوش كله، اخدت منه كوبايتين اتنين. الكوبايتين دول حطيت عليهم لتر وربع من اللبن، لبن ساقع متلج، علشان هعمل كريمه هشه وناعمه كده. نضيف عليها بعد كده الحليب المكثف. هضرب الكريمه بتاعتي وخليها ناعمه، كريمه سايله نوعا ما كده. بصوا، مش كريمه تزويق تورتات، لا، كريمه سايله نوعا ما. هنبتدي نحط عليها بقى الحليب المكثف. شايفين البرطمان اللي قدامكم ده حوالي 350 مللي. البرطمان الواحد طالع من لتر اللبن الواحد، فانا عملت لترين فطالع لي برطمانين. حطيت البرطمانين، الكميه الكريمه اللي انا عملتها تاخد برطمانين من الحليب المكثف المحلى اللي عملناه. طبعا انا حاطه نسبه سكر هاديه جدا وبسيطه جدا، مش زي الجاهز خالص. تقدروا بقى بعد كده تزودوا سكر لو حابين تزودوا نسبه السكر في الايس كريم شويه. انا عن نفسي زودت شويه صغيره برضو. دلوقتي بقى هبتدي ان انا اعمل الاطعم. ده اساس الايس كريم اللي هاخد منه كل الاطعم اللي هنعملها. اول طعم معانا المانجا. معايا حوالي كوبايه ونص من المانجا. كانت متجمده عندي في الفريزر، طلعتها ضربتها بيوريه كده بالهاند بلندر من غير اي اضافه اي ميه او اي سوائل. وبعد كده بدات ازود عليها شويه من اساس الايس كريم، اضرب فيها كويس كده لحد ما يتجانسوا مع بعض ويطلع لي ايس كريم مانجا متجانس. كل شويه كده بزود. انا ما حطيتش كل كميه الايس كريم من الاول. البوله الصغيره اللي بشتغل فيها دي تعمل حوالي جردل الايس كريم من اللي بنشتريه كده جاهز، الجردل الكبير ده. فتخيلوا بقى ما شاء الله كميه البيس او كميه الايس كريم اللي طلعت لي من كميه اللبن اللي انا استخدمتها دي. يبقى احنا كل لتر لبن بنحط عليه ربع كوباية من السكر وربع معلقة صغيرة من البيكربونات ورشة من الفانيليا. ده كده اللبن المكثف. اما كوباية الواحدة من الكريم شانتيه بتاخد كوبايتين ونص من اللبن الساقع المتلج. انا عشان مستخدمة كوبايتين فاستخدمت لتر وربع من اللبن. تمام كده. خلص معايا ايس كريم المانجا، حطيته في العلبه بتاعتي، فضيت البوله بتاعتي تماما وهكمل شغل فيها عادي جدا. انا بدات، لو انتوا هتعملوا اطعم كتير زي كده امشوا بالترتيب ده علشان ايه تطلع معاكم، يعني مش بتحتاجوش تغسلوا البوله بعدها. بناخد كده زجزاج كده في الايس كريم بعد ما بنخلصه، بس علشان نطلع منه اي فقاعات. كمان الفراوله عندي فريش لسه، ما يعني لسه موجوده في السوق. ضربتها بالهاند بلندر وبرده نعمتها خالص. وبرده لو متفرزه عندنا في الفريزر برده نضربها بالهاند بلندر. مش لازم تكون متجمده قوي يعني، لا عادي يعني، بس ما تبقاش منزله ميه كتير. احنا مش عايزين ميه في الايس كريم عشان يفضل قوامه كريمي كده وما يخرصش معانا، ما يبقاش فيه حتت تلج كده.
تمام. نضربه، وبعدين انا الايس كريم، اكتر ايس كريم احتجت ان انا اضيف له سكر هو ايس كريم الفراوله. بعد ما ضربته كده بالمضرب علشان اجانس الفراوله مع الايس كريم البيس، لقيته يعني سكره هادي شويه، فحطيت له حوالي 3 معالق كبار من السكر على الكميه اللي انا عاملاها دي، اللي هي زي ما قلت لكم حوالي جردل كبير، اللي هو الجردل اللي بتبقى سعته كيلو او لتر او كده يعني. بعد برضو ما خلصتها بالاسباتيولا، نضفت البولة بتاعتي وحطيتها في العلبة اللي هفرزها فيها، ومشيت بالاسباتيولا كده علشان لو في اي فقاعات هواء تطلع بره الايس كريم، وعلى الفريزر على طول. هنا بقى بعمل ايس كريم اللوتس، معلقتين من اللوتس على حوالي 3 مغارف كبار كده من الايس كريم البيس بتاعنا، ونضربهم كويس على البولة بتاعتهم برضو. هيطلع معانا ايس كريم تحفة جدا. اللوتس بقى مسكر قوي، فمش محتاج اي حاجة معاه. ممكن حابين تخففوه شوية بشوية يعني اساس برضو ممكن، يعني هو بيبقى مسكر جدا. بس هو بيعجب الاطفال قوي، يعني اكتر ايس كريم بيعجبهم ايس كريم اللوتس ده. خلاص هنحطه برضو في الفريزر. بعد كده هعمل بيستاشيو. انا عملت معاكم قبل كده زبدة البيستاشيو بنعملها ازاي في البيت، وادي كمية منها. زي ما انتم شايفين كمان انا ما استخدمتش اي الوان، هي طبعا زبدة البيستاشيو فيها لون، معززاها بشوية لون، لكن باقي الحاجات كلها بالوانها الطبيعيه، يعني الفراوله بلونها، المانجا بلونها، انا ما زدتش اي لون عليها، سايباها كده بلونها الطبيعي. البيستاشيو بقى بياخد وقت عبال ما بيتضرب شويه، لانه كريمه البيستاشيو اللي احنا عاملينها في البيت تقيله نوعا ما، فبتاخد وقت عبال ما بتتجانس، فنصبر عليها شويه. ممكن نزود لها شويه لبن علشان تمشي معانا كويس بالمضرب. تمام. بعد كده طعم الفانيليا، انا الحقيقه زودت سنه فانيليا صغيره، بس للاسف ما اتصورتش. زودت يعني رشه فانيليا صغيره على ايس كريم الفانيليا، وبرده حطيته في الفريزر، ما عملتش فيه اي حاجه، يا دوب خدته من العلبه، زودت عليه شويه فانيليا، وبعدين حطيته في الفريزر. اما ايس كريم الشوكولاته فالكميه دي كلها حطيت عليها معلقه واحده من الكاكاو الخام. برضو الايس كريمات الجاهزه ما بتبقاش فيها نسبه الكاكاو عاليه، بتبقى شوفوا ما شاء الله كميه الايس كريم اللي طالعه لي. العلب دي كبيره مش صغيره، ساعتها كبيره، كلها مليانه زي ما انتم شايفين. الايس كريم طالع كريمي وطعمه تحفه، بيفكرني بمحلات الايس كريم الكبيره اللي الواحد يعني اكل فيها ايس كريم عجبه. احنا عندنا هنا بورسعيد ايسلاند تحفه، انا شايفه انه الايس كريم ده بينافس ايسلاند بقوه. بولة الايس كريم عند ايسلاند انا مش عارفه تقريبا عدت ال 35 جنيه دلوقتي. ف وده طالع معانا بكميه وفيره جدا. كل اللبن اللي انا استخدمته في الوصفه كان لبن بقري، واللبن البقري ارخص بكتير جدا من اللبن الجاموسي. اعملوه في البيت يا جماعه وهتستمتعوا بجد وهتوفروا كتير. تقدروا تنصصوا الكميه، تقدروا تعملوها الربع، حتى تعملوا نص لتر بس من اللبن المكثف، او نص لتر ونص كوبايه من الكريم شانتيه، هتعمل لكم علبه ايس كريم او جردل ايس كريم كبير حلو جدا وكافي جدا. ده ايس كريم اللوتس، بصوا قوامه رائع. البيستاشيو بقى فظيع بقى، بصوا كريمي جدا، اكتر حاجه يعني رهيبه. الحاجات اللي بيبقى فيها مكسرات دي بتبقى تحفه بجد يعني. ممكن بقى بدل البيستاشيو ده يتحط كريمه بندق، كريمه لوز، كل الكريمات بقى اللي بتتعمل من المكسرات. وحتى والله زبده الفول السوداني مع الايس كريم بتبقى تحفه جدا. جربوها واكتبوا لي رايكم في التعليقات. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك، وكمان لو لسه ما اشتركتوش في القناه فعلوا الجرس واشتركوا فيها عشان يوصلكم مني كل الوصفات الجديده اللي انا هنزلها وكل الفيديوهات اللي انا هقدمها لكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم، اشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.